السلام عليكم اخوتي المغاربه، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي حلقة جديدة من برنامج صحافة الشعب. في البداية غادي نتكلموا على السيهم اخنوش. شفنا اخنوش كل شيء من الشعب كينتقدو وكل شيء ما حاملوش، حتى من الدراري الصغار داروا عليه فيديوهات وكينتقدوه، حتى من المناسبات والاعراس المغنيين لقوها فرصة باش ينتقدوا رئيس الحكومة عزيز اخنوش. بلا شك الناس اللي متبعين مواقع التواصل الاجتماعي باستمرار كيشوفوا جميع الشرائح ديال المجتمع المغربي كلهم كينتقدوا رئيس الحكومة عزيز اخنوش وما عاجبهمش الا بعض الصحفيين وبعض الصفحات سامحهم الله اللي باقية كتوصلهم 5000 درهم في الشهر، ما كيقدروش ينتقدوا اخنوش ولا يهضروا عليه ولا يتكلموا عليه غير بالضحك. تخيلوا معايا خوتي المغاربة بنادري وشيخه ومغني وطعرجيه وطباله، مع احتراماتي لهم جميعا، كينتقدوا اخنوش بوجههم مكشوف، وكتلقى صفحات مغربية ما كيقدروش ينتقدوا اخنوش، ولكن هما كيفاش غادي يقدروا ينتقدوا اخنوش وهو معلق لهم الغرامة؟ وحاليا شحال من صحفي وشحال من يوتيوبر وشحال من صاحب صفحة وشحال من مؤثر وشحال من مغني وشحال من ممثل الا سولتيه قلتي ليه ما بقيتيش كتكلم على المشاكل ديال الشعب والمشاكل اللي كيعانيو منهم المغاربة، علاش ما كتهضرش عليهم؟ علاش ما كتكلمش على غلاء الاسعار؟ عرفتي باش كيجاوبك؟ كيقول لك خويا اسمح لي انا ما عنديش مع داكشي ديال السياسة وما عنديش مع الاخبار ديال الدراما. نتوما ماشي ما عندكمش مع الاخبار ديال الدراما، نتوما ولفتوا الغرامة ولفتوا المرقه البايته وولفتوا اللحسه، نتوما السبب ديال هاد الشعب في هاد النكسه. وشحال لمعتوا الصورة للسيهم اخنوش وقلتوا باللي هاد رئيس الحكومة راه معاه المستقبل وغادي تزيان معاه الوقت، نتوما بصح ما كذبتوش، هضرتكم كانت معقولة، هذا معاه المستقبل ولكن المستقبل لكم انتوما، وهذا الوقت زيانت ولكن زيانت لكم انتوما، الوقت مزيانتش الدراوش اللي على الهامش، مستقبل الفقراء والطبقة الفقيرة معلق في خبر كان في هاد البلاد. تخيلوا معايا رئيس الحكومة في ظرف عام دار كل شيء وزاد في كل شيء، اي حاجة كتخيل لكم على بالكم زادوا فيها، حتى من الصابون البلدي زادوا فيه، اي حاجة كتخيل لكم على بالكم داروا ليها ضريبة، داروا ضريبة حتى على الصبر، حيت لقى المغاربة صابرين طغى ودار فيهم ما بغى. السلام عليكم ومشرفا بكم ومرحبا بكم عندنا، وين خصكم تردوا البال بينا، وين خصكم تردوا البال بينا.